أهلا وسهلا بكم أعزائي المشاهدين في قناتي على اليوتيوب في هذا الفيديو الجديد اللي حتكون فيه وصفة سهلة إن شاء الله. قبل ذلك أؤكد ألا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس الرجاء على الضغط على زر لايك. سوف أقدم لكم في هذا الفيديو وصفة خاصة بآلام المعدة وقرحتها، وهذه الوصفة مكوناتها بسيطة جدا: الموز كما نشاهد، والحليب وقشر الموز. ها هي المكونات أمامكم. هناك نوعين طبعا من قشور الموز كما تشاهدون، هناك القشور الطبيعية الغير مجففة، وأيضا القشور المجففة، وأرجو عند تجفيفها أن تكون قد تم تغطيتها من الغبار والميكروبات. هذه الوصفة في هذا الفيديو يمكن أن تستخدم بطريقتين. بالنسبة للطريقة الأولى يتم استخدام الموز مع الحليب بشكل مباشر، يتم خلطهم مع بعضهم البعض ومن ثم شرب الحليب. أما بالنسبة للطريقة الثانية فيتم طحن قشور الموز المجففة هذه أمامكم، وكما ذكرت يراعى أن يتم تجفيفها في الشمس على أن تكون بعيدة عن الميكروبات والجراثيم. إذن يتم طحنها سواء باليد أو باستخدام الخلاط الكهربي. توضع إذن داخل الخلاط الكهربي ومن ثم يتم وضعها على الحليب ويتم تحريكها وشرب هذا الحليب. عند استخدام قشور الموز يفضل بل يجب استخدام العسل معه. بالنسبة للطريقة الأولى غير محتاجين لعسل النحل، نكتفي بحلاوة الموز. سوف أقدم الآن لكم بعض الفوائد العامة للحليب بالنسبة للمعدة. الحليب لا يخفى عليكم فوائده الكثيرة. يفضل طبعا أن تستخدموا الحليب منزوع الدسم في هذه الوصفة، الحليب منزوع الدسم. طبعا لماذا؟ حتى لا يؤثر على المعدة وبالتالي يؤدي إلى صعوبة الهضم. منزوع الدسم يكون سهل هضمه، لذلك يفضل أن تستخدموا الحليب منزوع الدسم وليس كامل الدسم. الموز طبعا غني بالبوتاسيوم، وبالتالي فإنه يحافظ على كما نعرف ضغط الدم. الموز يحتوي على فيتامين جي، وهذا الفيتامين مهم جدا لأنه يحتوي على مواد مضادة للأكسدة. الموز مقوي للمناعة، يساعد في تقوية جدران الأوعية الدموية. الفائدة الأساسية من الموز كما نقول هو تقوية جدران الأوعية الدموية، وأيضا يعمل على إنتاج مادة الكولاجين. قرحة المعدة تشبه تماما جروح المعدة، وبالتالي في هذه الحالة تحتاج إلى عملية ترميم لهذه القرحة ولهذه الجروح، وذلك يتم من خلال استخدام الموز لأنه يساعد على علاج هذه الجروح، كما أن للموز فوائد مهمة في بناء العظام، وبالتالي يعمل على محاربة القرحة بشكل كبير. يعمل الموز على تبطين المعدة من الداخل ويقلل من حروق المعدة، يعمل على تليين الأمعاء، وذلك من خلال الألياف الطبيعية الموجودة داخل الموز، وبالتالي يعالج عسر الهضم ويعمل على إراحة المعدة في هضم الطعام. الوصفة التي أمامكم تستخدم لعلاج قرحة المعدة، وهناك فرق بين قرحة المعدة وقرحة الاثنى عشر أخطر قليلا. ولكن هناك الفوائد العامة لمكونات هذه الوصفة معنا في هذا الفيديو، فوائد عامة غير التي ذكرناها سابقا. الوصفة على سبيل المثال تساعد على النوم الهادئ لما تحتويه من عسل النحل. الآن سوف أقدم لكم طريقة استخدام هذه الوصفة. يفضل أن تستخدم هذه الوصفة بشكل دوري
يعني على فترة، ويجب استخدامها قبل الأكل بنصف ساعة. من فوائد الوصفة أيضا أنها تساعد على الإشباع للإنسان، وبالتالي لا يزيد من كمية تناول الأكل داخل المعدة. عند تناول كمية قليلة من تلك الوصفة سوف يشعر الشخص بالإشباع، وأن يعني المعدة مليئة بالطعام، الوصفة مشبعة، وبالتالي يتم تقليل نسبة تناول الأكل في المعدة. طيب، الآن طريقة التحضير هي سهلة كما نشاهد. يتم وضع قطع الموز داخل يعني الحليب منزوع الدسم المسخن طبعا كما تشاهدون الآن. يمكن شرب الحليب والموز معا، أو شرب الحليب ومن ثم تناول الموز، ويمكن تناول الموز بشكل مباشرة ومن ثم شرب الحليب، يعني سيان الموز ثم الحليب، أو الحليب ثم الموز، أو مع بعضهما البعض. ويمكن التحلية بعسل النحل كما تشاهدون. يفضل أن يكون طبعا عسل النحل الطبيعي، يعني الذي تم استخراجه يعني حديثا. وبعد ذلك يعني هدف الوصفة الثانية يمكن إضافة قشور الموز المجففة كما نشاهد. طبعا هذه اللي أمامنا الوصفة الثانية اللي بنستخدم فيها قشر الموز المجفف. يفضل استخدام قشور الموز ووضعها داخل الخلاط الكهربي حتى تصبح قطع صغيرة جدا، وبالتالي يسهل تناولها. إذا نحن محتاجين في هذه الوصفة أو الطريقة الثانية إلى نصف ملعقة من قشور الموز المجفف. ذكرنا أن قشور الموز تحتوي على فيتامين ج الذي يساعد في بناء جدار المعدة ويعالج قرحة يعني المعدة بشكل فعال. هذه الوصفة مجربة وفعالة ولها نتائج مذهلة، وهي موثقة في كثير من كتب الطب البديل. يتم شربها يعني مرتين أسبوعيا. في نهاية هذا الفيديو شكرا لكم على حسن المشاهدة. لا تنسوا الاشتراك في القناة وأن تفعلوا زر الجرس لكي يصلكم كل فيديو جديد، وأرجو الضغط على زر لايك ليصل الفيديو إلى الناس الذين يحتاجون.